سلام دق عبيت واي هامين يوم دحنا ديكم أنا دحنا إجزاير مسكن ببل الخموس سلام فورد عنا بزحتر في بالله لو ما عندي دقنا بحنت سربرايز لما يمسيني خو لا كيدو عيني يمسيني خو كيدو الخلاء إجري ومخلاء إجزي الخلاء إجزي يمسيني خو جزاء كأو هذه ممسية مخنيات صلصة إجزي هو صلصة إجزي ግን ሎማ ዓንቲ መምጽየ ምኽንያት ስጦታ ተላኣኸላ ስጦታ ንዮ እና لمحازاኺ ሰርፕራይዝ ግበር ለይላ ኣየለ ብጣዕሚ ልፎትዋና ለኸራ መሓዛ እያ እና ሰርፕራይዝ ግበር ለይ ልበለና ሓደ ሓወይ ሉ የሒዘ መጽየኒ ይኹና ሰርፕራይዝ እዚ ታይ ዓይነት እዩ ወይም ታይ ልከርየኩም እያ ካብኡ ዘቕሑ ማለት እዩ ብመጀመርያ እዚያ زوجفلا زيا فريال خمونجول خونت كوفلا يا سيكا طامجي لما أنا كم حنا نقول خل دلي حرك زي محازة ودي قال بتشال مثلنا أول دنينا هندي خورات بخونو أو الدخلة هندي هميمو هندي مستوعبت الخونة له قال محازة مخانة الفوت اللي اليوم بتشال ساي سير الخون خماسة خونة ويم ساي حق خون ويم دقنا له سويت خونه إيرم ليقروا أو ده تعمل له لك فلاني كان تفوتني يوم عاتنا لحوالي 5 فريوان وخمسة بوفل حنتي زيان كاو بمقطع دقنا له زيان كريكم بدن دقيرة أو زي لا كل خل حواتي لمتها وقالي تناجر فلان حواتي أنا أحس إن الحنين في واقع من نجار أبي لي أخون خوي بزي كتام كأول هزكين أنا أقرأ كل واقع مالتي كأول هذا حفيلة من ثاني أولى ساعة تفلت ما أشوف فرق أستها حاجة أنتم سويت أنت أنا جزء من إناس لا أخنا عم بيورس إنها شيء كاو نموت أكو اسم راسين كاو زيا مخدن سفي مالتيو مخدن سفي رأيوا زيا عندنا لا سفي رأيوا مسقوف لالت مساسل يا بزي قطامي رأيوا معره زي حيشتي من الوقت أقدم حيشتي زي أقدم كون جزانات مستلا بزي حدات لي تمسكها حيشتي ما أصير فلا تيزي وبزيادة عم تنتسرح اللي هم زي اللي كزي لاني خلنا أصلا قرر لي بتعمي كرتا يا ونفاس يعطي مثلني تعالي سألني ما فيه كاول اللي قلنا بالمقطع أو زي لا نيو الغرية اللي حكى المنجا أنا جن ببنت هذه الدنيا أي مسيركم تفكر نادك تقولشتيهم زي بهلاوي نجارس ود ساعتي الفلت وين هم زي الفوت نيو إلى سي حاسبينيره لك زهم زتات نجارس نقول شيء تلي إلى حاسبينيرنا زحواجن هم زي حاسيو استي بزات فوتوا بزات طمايات ليا سفنا ولدنا زي قطعنا كبرنا ولدنا يدل كونيو كبر زن كورات ولدنا نصفيه ومصرحه ومز بحلنا تدنا على هون بحلنا بجلس صفة جزء الله بموارد عم يخبروا يوم كأوزي عندنا للا مبلع أرسنا مخبيع ما يدعرينه أو سيا واو سألا مخدنا زي قطع مرج أي فوت خير كيف أكيد عيني واو أو إننا زي عملتهم كأول المقطع شكله يجب أرضي يكرتا جنزرو يكرتا بس يا وداك زرقاء أمين بدينا على بشة فناك كده ما هو بدنا في ساعة بيأكل أوه أبونا ما بعرف أنا أتمسك عبيد كاول نزع أقلقل زوجني أقلقل
زاجر زي أنا ما نشوف ايش كده زي أنا تريوان لكم مسقوف لألف مساسريا تخلن تريكم يزرو أول عرض الريو زي فيساسر اللاين بي أول عرض تخلن كلنا جرن مسقوف لألف مساسريا زي أبزي قط أمن ديك رغاني حمشتشي حمشتنيتي زي ما كأول لا زي عندك أنا خلتي أن خلتش إيش يدشتنيتي أيام بالوانو عندي عامل مسك تفلتنيكي كأول عندك أنا زي خلتي شومنتي زي عندك أنا لا خلتي أربعتي زي ما أجي كأو قفلا عندك أنا زي أنا لا ما أجي زي تريوان خم كده عندي بنرجعهم تصرفوا قفله وكاو بزي قطامي كتسرح على لخن ግን መዘዝኩ እሞ ምሳሐስ ትክክል ማለት عين خاري خاصة بخار درسي أنا خاري كسرح ريك جزي مرس باي ذا أنا مرجع خد سيني مريم أو زي قطامي مرت أيه كل خلينا نفوت خلنا ناخذ كل خلنا ما نيه زي عندك أنا لا عصرت حموشتي زي عملتي كيف عيني وردي ويليا زي قطامي كن الكيد بتاعي خلنا كن كل خلنا أنا بتعمي الفتوكن لا خبركن أحواتي دق عدي كل خلاص بزيتر بكرية أول خوين خن لا يا أمين خن إزجور الناس كانت الخن بتعمي دساس سمعني مالتي ويقول خن زي مثل كيري كل اللي بجينا بايزوي عارف مالت مفلات مالت عصدت لي كم همزي زورو مالتي أول كاو أنا قري هل حدا جديد سبري عكي ليه أنت مسجبراني أولا لسه كفانة جرني وحكي ودي قاليسي سؤال كنت بالينا جينا ملتات لبالني حكي جيل بزي قدس ودي يكون قال يكون بتشاق أم نجرنا عكس يكون ده بتعني ليس ورا بزي مقدس ما في لازم بريا لا يبقى هالكش عم نشوف لنا ناريو زقت أمزيت حابي أنا واقع لكم أنا ميقرص له سلالفون كيا بين البري عركي إنه تريوان لكم زي مسل مالتي أمس رايدا يجرمكس ناي ود سطوتا ناي غرفة زفن أو أنا زروز رحاويله كبري هذا لنا مريمنا مني بتعمي التخبر سيخا كبري هذا هذا النجاجرخا أخذ لنا جرخا عبيخا ناي عبيخا نرى المعيخنا مني كل جزء ود أخورا قال لا أخور بمحزنة سأسيتك زي الفقر عيون زي أنا سكزايرين بس جن هم زيد خلاص من وارجن تعدلتي لما أنا يا أنسي قطعوا له خنا ودي محزة عند حرق ناس عدلني عليه مغناته لما أنا حد زي قال قلنا إيات بهاليا بتعمي تقني بهالنا بزي لبزي كيف ده حتى أرأيت قنيا للجنة يعني مغناته بزوج له ساعات بزوج هزل له جزية مالتيو تعرف وين هون كنت سازي تعرف هو حليف وين هون جن كفتر لا تخفيلو زي على كبرت جبا يا نمزن يلو زي أب المجوار أنا بتعمي أخيرا هنا يدعيني تحت سميك مجمرة سلام لا يرجع على الانتخابات التي يوتيوب همينكم حنادكم بزقدم دما يا شير سبسكرايب لايك ناقوركم متوعاكم أي فلا ناولكيا أي فلنا لو ناس كفيديو سلام هنا حدث بلاي حدث كعبة أي خالي صحاتهم دم كاخاتهم تتسبب بتاع سبسكرايب ويكعلايك مقارنة حلف قطولو مالتي كلاتنا أعلم لنا هذه تتكامي محرم ميديا لنا تلقاني إن كان يخن راعتنا بإقرب من قدها خلنا راها لنا لايك نقبرها لنا لا كل سنة تعطيحو تلايك نقبر سب دمو من نجار سلازوي تقولوا نخلي إسلام كبات حب ويكعمل تتكامي ميديا دمو وندحرني يكون كيدا يوتيوب يكون تقامت سلسلة زراعي كل شيء كل النا بيول كل أسئلة القناة سبسكرايب تبزحوا بزكاة أمزي واجاوبي أنا شو تشتغلي حمشين تجلي تعلمني أوصل استوار كذي عدي اسم أتفكر من ما يتقام الله في معكم النا بزكاة أمي يا لا تواعكم لا يوعكم دك أنا سيد لهم دمو تتكلم تتفقنا دسيبل خمناتي معكم متى أنا بتشاي عيبة أيوني
أنا بتشاي عيالي بالسلسي حساسين بي زوجني سطوتها بزقت أمزي أنا أجدع نيرة أجدع زعمت يسرح نيرة لأستاذ شعات عمت سريحة مالتي صبغ رخيبة حما رخيبة مالتي 5 بي يا زخانة خليني جن صبغات عرفت ما أفريا ما عرفت ما أفريا يا صبغون حماغن بزقت أمزي سبير كبيو مالتي نا كاوغاتي خني ود بيتشا دمي نعركنت ወይ ከዓ ንስብኣይ ንገለ በቃ ብቱል ተለመደውሽ ማሃገለት ይኾነይ ካብ ጓል ብላዓለ ጠንካራ ዓርካ ክኾን ይኽእል ኣነ ብዘጋጣሚ እዚ ኪዱ ዓድኻ ኣቲኹም ሞያት ኮይንቲ ናስሓቅ ተሪእና ክሲ በቃ ተድላይ ተሃለ ዓድኽ ትገብረልክ ንብረት ኣንሕና ንገዝአልክ ኢና ልብሃል መፅዋዓ ነይሩዎም ማሓዝተይ ያው ብዘጋጣሚ እዚ ወድ እዩ ከምቲ ትሪእዎ ኣለኹም ያው እዚ ሰፊኢ ማለት እዩ እዚ ደሞ ምስ ወርቅ መሰቡ ጎፍና ማለት እዩ እዚ ደሞ ብዘጋጣሚ ትሪእዎ ኣለኹም ኢኹም ያው ኣገልጊ ይበሃል ብዘጋጣሚ ና እንትን ኣብቲ ሕዚ ግዜ መፅኡ እንዮ ከም ቦፌ ከም መትሐዚ እንጀራ እዩ ዝተቆረሰ እንጀራ ኣብ ጉዳይ ገለበለ መዐደሊ እዩ ተጀሚሩ እንዮ እዚ ደሞ መኾምቢያ ማለት እዩ ኣነ በይዘወይ ዝቐረኒ እንትንስ የለይ ماتي عندي تقبل اللي تطبخ واسي بقى كم حاجة كودي عركي أرخي وياه أنا جبري عركي تاني بتحس جيزة خم جيزة ولا عركي إن كان قال إن كان ودي قال كانس أي تركبي أنا وعدتنا طلعوا بصراحة هم جيلوا العركس أي ركبي تاني أتقدم كبيت السبب أنا كحزن كنوعات كذا حسن خلنا أي زخازو لك كذا أنا خركا عد خير خادم ما تاي تقدم كا تاي خرد إكا أي زخاوون خاني أخو ብቻ እስኻ ኣይትልከ ብቻ እስኻ ኣይጥፍሽካ ገለልልሳ ዕድልቲ እሞ ኣነ ብዘጋጣሚ እዚ ለእግዚአብሔር ከመስግነ ይደሊ ምስ ከምዚ ዝበለ ሰብ ዘፋለጠኒ ሓደ ዓድም ኣይኮንናይ እና ኣሕዋተይ ኣይትሰከፋሎ ምስ ወዲ ተዓሪኽና ገለመለ ትክክለኛ ዓርክ ወድም ኣሎ ሕማቕ ዓርክ ወድም ኣሎ زرو بتي ولا هذا ماي براذر ماي فريند ديزبها كور عاركي كور ودع دمو እግዚአብሔር ከምቲ ዘኽበርካ ንሲ እግዚአብሔር የኽበርካ ዘጋጣሚ እዚ ኣብ ስኩል ተማዓት እዚ ሰው ተወሊዳላ ኣብ ከተማ ጅዳ ያው ለዓድኹም ሰብኣይ ሰበይቲ ለዓድኹም መውቂዕኩም ኣነ ድማ ኣብ ክርስትና ደቅኹም ኣብ መርዓ ደቅኹም ልክሕወስ እግዚአብሔር ፍቃዱ ይኾንሞ እግዚአብሔር በሰላም ካብ ስደትኩም ሕፂሩ ታልሓሰብኩም ማፈፂሙ ለዓድኩም የውቅዕኹምና ኣብ ክርስትናኩም ኣብ መርዓኹም ልክሕወስ ኣነ ፍቃደኛ እየ እግዚአብሔርም ፍቃድ ታሽሙ ትምኒተይ እንትን ዝገበረለይ ዶ ልከስምረለይ ደሞ ኩሉ ግዜ የለልሙና ዘጋጣሚ እዚ በቃ ብጣዕሚ እየ ለመስግን ብሪ ዓርኬለ ካብ ግላዕ ክስካ ወቅሮና መጻኺ ኣብ ሕብቲ ይኹን ባዕርክተይ ተላኸ ይኹን ባዕርክ ትገብሩ ነገር ይኹን ብዘጋጣሚ በቀደም ለና ይሐቀ ናይ ብሪ ዓርኬ ደሞ ስጦታ አለኒ ላይቃተኒ ራያ ቪዲዮ ናይ መላእክትን ጽቡቅ ስጦታ ምጥያትን ያ በቀደም ተዛሪብና ይነና እና ኣሕዋቲ ኣስደት ለለኽን ደሞ ተስፋኽን ኣይተወረፃ ለባዕልክን ደሞ ብዝበለፀ ለባዕልክን ኮና ንባዕልክን ምስኮንክን ለቤተሰብ ክትሆናም ክመኸረክን ተዘይ ኮይኑ ንቤተሰብ ገይርክን ንባዕልክን ኣጋጣሚ ተታሒስክን ወይ ከዓ ዝኾነ ነገር ኣጋጢም ንዓድኽ ትመፃላ ኣለኽን ያው ወዳእቲ ምዃንክን ክሕብረልክን ይኽእል ብዛዓቕመይ ማለት እዩ ልጠቕመክን ተኾይኑ ስምዓኒ ዘይጠቕመክን ተኾይኑ ሕደጋ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ስደት ኮይንካ ቤተሰብ መጀመሪያ ምጥቃም ማለት ንባዕልካ ናብ መሬት ምውዳቕ ማለት እዩ ግን ኣይትሓግዛ ማለት እዩ ኣይኮነ ብጣዕሚ ሓግዛ ግን ብመጠኑ ክኾን እኒኦ ኣብዚ ተመፂኽን እንታይ ገይረክልና ኢኽን ትበሃላ ያው ካብ ልመፃ ወይ ካብ መፃና ክትመሃራ ትኽእላ ዘጋጣሚ በቃ ኣብዚ ሕልክን ዋይ ያዕኒለይ ብሬ ደሞ ከም ብሬ ልበላ ዓርኪ ጓል ደሞ የጋጥምክን ማለት እዩ ወድማይ ግልፅ بتعمل فوتوكي بتعمل فوريكي بريعتي عركنتنا دمو لأولادنا نخحلف تمنيته أيو نا أخواتي أيزخن تنكير في نصرحة لو تأكد علامة دمو فزما لأولكو شير لايك سبسكرايب لادوركن دمو متبعخن أي فلين لكلاتنا
እና ኩሉ ወዲያት ያኪዱ ኣነ ነብሰ ጋጣሚ ይኪዱ ሓፍተይ እንኳ ሓሳብ ልክሰመረ ልኸየል ብል ምክንያቱ ሓደ ሰብ ካብ ስደት ኣትሎ ብላንጋላንጋ ስለለኣት ምዃን ስለዝፈልጥ እዩ ብባዕለይ መስሪት እየ ልናገር ኣነ ተኣት ተለኹ ርግፀኛ ኮፍ ነይረ ከኣት ተለኹ ጠራጠር ነይረና ካብኡ ግን ዝረዝኮይኑ ፀኒሕኒ ሓፍተይለ ካብ ዝደልዮ ብላዕሊ ኮይኑ ፀኒሕዋና ሓፍተይ እንኳ ሓሳብ ብኸይሰመረ ልኸይ ካብ ዝናብ ዝደልዮ ዕድመ እንደገና ይባረኽ ሓዳር ፅቡቅ ህይወት ለማሃም ዝደልኩ ህይወት ቀፃሊ ኮይኑ እግዚአብሔር ይመስገን ኢልኺ ውላድኺ ወሊድኺ ካብ ዝናብዚ ለሎ ፅቡቅ ህይወት ክትመርሕሉ ግዜ ይግበረልኩ ዝሓፍተይ ሃገርና ሰላም ይግበረልና ብጣዕሚ እያ ንፈርኩም ብጣዕሚ እያ ነኽበረኩም ኣሕዋተይ ተስተናግድኩም መበለኹምዎ ባይ ሰሰቢ